مرحبا، يسعد اوقاتكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير. درس اليوم رح يكون عن الأحرف الصوتية، درس كتير مهم. طيب، الأحرف الصوتية هن 8 أحرف بينقسموا لقسمين، عندنا أول قسم مفخم وثاني قسم مخفف. طيب، خلينا نبلش أول شيء بالقسم المفخم. عندنا أول حرف ثاني حرف ثالث حرف آخر حرف طيب، خلينا ننتقل للأحرف المخففة. عندنا أول حرف ثاني حرف ثالث حرف آخر حرف طيب، خلينا ناخذ أمثلة عن الأحرف المفخمة. عندنا أول حرف ألما لا تأخذ. عندنا ثاني حرف الشق ضوء. عندنا ثالث حرف أولدو حدث أو تم. طيب، عندنا آخر حرف ونتمة لا تنسى ونتمة. طيب، خلينا ناخذ أمثلة كمان عن الأحرف المخففة. عندنا أول حرف إلما تفاح. عندنا ثاني حرف إنما لا تنزل. عندنا ثالث حرف öldü مار ركزوا على كلمة oldu öldü. طيب، عندنا آخر حرف üst فوق فوق. ولهون درسنا لليوم بيكون خلص. مثل ما شفتوا الأحرف الصوتية كتير بدهم تركيز وكتير مهمين باللغة التركية، بدنا نركز عليهم كتير. يعني معلش عيدوا الفيديو أكثر من مرة بس احفظوهم منيح وركزوا عليهم كتير. بالجمل والقواعد كتير مهمين الأحرف الصوتية. يسعد اوقاتكم، كان معكم لؤي أحمد. بتمنى إذا عجبكم الفيديو تعملوا لنا لايك وتشتركوا بالقناة، وكل الشكر لكم.